بسم الله. نبتدي النهارده مع بعض نشرح اول سيستم من سيستمز اللايت كارنت. بفضل الله خلصنا الشوب دروينج باور لايت كارنت على مدار 4 فيديوهات سابقين او 5. هنبتدي الفترة دي نتكلم مع بعض عن اللايت كارنت سيستمز. يعني ايه كل سيستم؟ السيستم بيتكون ازاي بعمله ديزاين، ايه اهم السبيسيفيكيشن اللي انا ببص عليها علشان يبقى انت اتنقلك الصورة ازاي كشوب دروينج بتعمله، كديزاين ازاي بتعمله، والسيستم بيتكون من ايه. طبعا اللايت كارنت سيستم يعني هي حاجة اولا هو بس مفيش غير الكود للحريق ال NFPA. باقي السيستمز هي ما هي الا من مصنعين وبتختلف من مصنع للتاني. طبعا منزلش كتب فيها كتير زي الباور الا كتاب دكتور عبد المنعم شعبان ودكتور الجيلاني، وطبعا دول الريفرنس بتاعي. يعني هتلاقي حاجات كتير قوي متاخده منهم، بلس الحاجات اللي انا بنزلها على الصفحه بتاعتي على لينكد ان. فخلينا نبتدي مع بعض ان شاء الله النهارده. اول سيستم هو سيستم الفاير الارم سيستم. هناخد بس بريف سريع كده عن الفيديو بتاع النهارده. اول حاجه هنعرف البوربوس اوف فاير الارم سيستم، ايه الغرض من نظام الفاير الارم. فاير الارم سيستم كومبوننت، ايه مكونات السيستم، اي انواع الديتكتورز بتاعه الفاير الارم، سيلكشن بتاع الفاير الارم ديتكتور regarding Egyptian code ال FPA code، الالارم ديفايسز الريكويرمنت بتاعتها، المديولز يعني ايه مديولز، الفاير الارم كنترول بانل وانواعها، الفاير الارم ريبيتر بانل، الكوندوس والكابلات، والايجيبشن كود ريكويرمنت. الفاير الارم سيستم زي اي سيستم ليه انبوت واوتبوتس وكنترول. ايه الانبوتس بتاعتي؟ الانبوت بتبقى على شكل ديتكتور، على شكل مانيوال كول بوينت. طيب الاوتبوت بتاعتي بتبقى على هيئة ايه؟ بتبقى شوية اكشنز باخدها. الاوتبوت بتاعتي باخد اوديو اند فيجوال الارمز مثلا، رسائل اخلاء، ان انا بوقف اسانسير، بوقف لوحات كهربية، بفتح الابواب اللي متحكمة فيها بالاكسس دور. طب مين اللي بيعمل لي القصة الجميلة دي؟ الفاير الارم كنترول بانل. يبقى الفاير الارم كنترول بانل هنا هي ايه؟ هي هنا ايه؟ هي البرين بتاع السيستم، هي العقل بتاع السيستم. طيب بعد كده عندي الفاير الارم ريبيتر بانل، وهنقول استخدامها، وبعدين الكوندوتس اند كيبلز. طيب اول حاجه هنتكلم عنها، هنتكلم عن انواع الديتكتورز بتاعه الفاير الارم. سموك ديتكتور، دكت سموك ديتكتور، هيت ديتكتور، مالتي سنسور، البيم، الجاز، الفليم. طيب في حاجات مش هتلاقيني بتكلم عنها بس مش كاتباها، علشان بس انا يعني I want to focus على ال important information only يعني. اوكي، اول حاجه السموك ديتكتور تايبس. عندي الايونيزيشن سموك ديتكتور والفوتو الكتريكال اوبتيكال سموك ديتكتور. طبعا طريقه عمل الديتكتور هي عباره عن ايه؟ هو عبارة عن ان هو بيرسل يعني زي موجات فوق كهرومغناطيسية. وانس ان الموجات دي اتقطعت او حسيت بالدخان، بيسنس بقى الايونيزيشن بتاع الدخان، تبتدي تديني الارم. فخلينا المعلومات الثيوريتيكال قوي دي احنا مش هنتكلم فيها بشكل كبير، علشان بس نبقى مركزين اكتر. طيب ازاي اوزع السموك ديتكتور؟ بيقولك ان اول حاجة لازم اشتغل عليها ان انا ابص على الكفرج اريا بتاعة السموك ديتكتور في الداتا شيت. هتلاقيه بيقولك ان الكفرج اريا بتاعته 100 متر مربع مثلا، او الكفرج اريا بتاعته دايرة والراديوس بتاعها 7.5. طيب ماشي، الدايرة بتاعها 7.5، المفروض انا عشان اوزع الحساس اللي بعده تقولي 7.5، هقولك لا كده مفيش كده مفيش اوفرلاب زون. يبقى انا عندي الحساس اهو، ادي حساس وادي حساس وادي دول 4 حساسات. مسافة ما بين ده وده
المسافة ما بين ده وده 10 متر مش 15. 10 متر مش 15. يبقى انا الكفرج اريا بتاعة الحساس الواحد هي المربع ده اللي هو 100 متر مربع. 100 متر مربع. طيب المسافة ما بين الحساس والحساس 10 متر. طب المسافة ما بين الحساس والحيطة 7.5. طب المسافة ما بين الحساس والكورنر 5. طبعا ده regarding الايه، regarding ال NFPA كود. هتلاقي اهو ال NFPA كود بيقولك ايه، بيقولك ان الديتكتور راديوس شال بي 6.5 6.4. احنا عندنا في الكود المصري بنقول 7.5. الماكسيمم ديستانس بين التو ديتكتورز بيقولك 9.2. احنا عندنا في الكود المصري بنقول 10. وبعدين بيقولك ان الديستانس بين السنسور والورن شال نوت اكسيد 7.5 متر. ماشي. ما بين الحساس والكورنر 5 متر. طيب هنتكلم عن الكوريدور سبيسنج فور سموك ديتكتور. دلوقتي انا بتبقى عندي الكوريدور الويتس بتاعها ضيق، تمام، فانا ممكن احط حساس كل 15 متر. يبقى في الاوض بحط مسافه ما بين الحساس والحساس السموك 7.5. ما بين هنا في الكوريدور كل 15 متر. طيب ال NFPA بيقول لك ايه بقى في ال requirement بتاعته في السموك ديتكتور؟ بيقول لك السموك ديتكتور shall not be located within kitchen, garages or any other spaces where temperature can fall below 40 فahrenheit or exceed 38. يعني انا ما ينفعش احطه في مكان درجة حرارته بتعدي ال 38. يقول لك السموك ديتكتور shall not be located closer، ما يتحطش قريب 9/10 horizontal من ايه، من باب مطبخ، تمام، من حمام الباثروم containing الشاور كابينت، او الجريلا بتاعة التكييف. يبقى انا لازم ابعده عن الحاجات دي حوالي 1 متر. نيجي تاني حاجة. يبقى احنا كده اتكلمنا عن سموك ديتكتور، عن انواعه، وقلنا ان احنا بنستخدم الاوبتيكال سموك ديتكتور وعرفنا ازاي بنوزعه. تاني حاجة هنتكلم عنها وهي الدكت سموك ديتكتور. ايه الدكت سموك ديتكتور ده؟ انا بستخدمه في ايه؟ اول حاجة ده شكل الدكت سموك ديتكتور. الدكت سموك ديتكتور ده انا بحطه في مجاري الهواء. ليه؟ علشان يسنس لو عندي حريقة حصلت في مجاري الهواء. بس الدكت سموك ديتكتور ده مش بيريبليس السموك ديتكتور، لا، انا بحط دكت سموك ديتكتور عادي في مجاري الهواء، وبحط سموك ديتكتور عادي عندي تحت السقف الصوت. يبقى احنا كده عرفنا السموك ديتكتور والدكت سموك ديتكتور. نيجي عند الحاجه اللي بعديها وهي الهيت ديتكتور. الهيت ديتكتور دوت بيسنس عندي حاجتين. بيسنس الهيت ريز تمبريتشر، يعني بيقيس لو انا عندي درجه الحراره ارتفعت، وفي واحد تاني قبل الحريق، وفي واحد تاني بيقيس عندي ايه، معدل الارتفاع في درجه الحراره. ممكن انا يكون عندي مكان هو اصلا طبيعته بدرجه الحراره فيه بتعلى، فهو لو المعدل بتاع زيادة درجة الحرارة دي زاد عن درجة معينة بيديني الارم. ده انا بستخدمه فين؟ بستخدمه في المطابخ، اوض المولدات، اوض الغلايات، المغاسل، اوض الكهرباء، اوض البطاريات، جوه المصانع. طيب انواع الهيت ديتكتور زي ما قلت لك، انا عندي فيكس تمبريتشر ديتكتور، يعني هتلاقي مكتوب في الداتا شيت بتاعته ان هو عند 60 درجة، بعد 60 يبتدي يديني الارم. طب دوت عند 77، وفي واحد تاني عند 92. طيب الريت اوف ريست تمبريتشر بيسنس الريت اوف رينج، ماشي، من معدل ايه، من 6.7 ل 8.2 في الدقيقة. لو زاد عن كده يبتدي يديني الارم. طب ده بيستخدمه فين؟ بستخدمه في الاماكن اللي تكون الحريقة فيها سريعة الاشتعال، زي ايه، زي مصانع الورق، مصانع الكرتون. طيب ازاي اوزع الهيت ديتكتور؟
زي ما انا كان في كود لديستنس معينه للسموك ديتكتور، برضو الهيت ديتكتور نفس الكلام. هنا بيقول لك ايه بقى؟ بيقول لك ان اغلب الديتكتورز الكفرج سيركل بتاعتهم الراديوس بتاعها 5.3 ماشي، بس عشان وما بين الحساس والحساس 7 متر، مش 10 متر، 7 متر. يبقى دوت السيركل بتاعته 5.3 السموك كان 7، المسافة ما بين الهيت والهيت 7 متر، السموك كان 10 متر علشان اعمل اوفرلاب زون. يبقى انا عندي الحساس بيغطي 49 متر مربع، 7 في 7. نفس الكلام ان انا عندي مسافة ما بين الحساس والحساس الهيت 7 متر، الهيت والحيطة 5.3. طيب الهيت والكوريدور بتاعته 3.5 متر. طيب خلينا بقى نتكلم لو انا عندي ارتفاعات فوق 3 متر هعمل ايه؟ المسافة ما بين الحساس والحساس هتبقى عاملة ازاي؟ طيب regarding بقى لل NFPA والايجيبشن كود بيقول لك ان السيلينج هايت كل ما بيزيد عن 3 في برسنتج بضرب فيها. يعني ايه بقى يا سيدي؟ السكادول ده عندي بيقول لك ايه؟ لو انا عندي الارتفاع من 0 ل3 فانا في 100% سبيسنج، خلاص يا سيدي. يبقى انا مثلا المسافه عندي كنت بحط كل 10 متر هحط كل 10 متر. طب لو انا عندي ارتفاع الدور من 3.6 يبقى ال10 متر بتاعتي ديت هضربها في برسنتج 91% هيديني 9 متر. يبقى انا احط المسافه ما بين الديتكتور والديتكتور كام؟ 9 متر. طب لو انا عندي السيلينج هايت 6.6 4.27 يبقى بقول لك هنا 84%. يبقى ال10 متر اللي انا كنت بحطها ما بين الحساس والحساس تبقى كام؟ 8.4 وهكذا. intelligent multi sensor detector. طب المالتي سنسور ديتكتور دوت بيسنس ايه؟ بيسنس السموك، بيسنس الفيكس تمبريتشر، بيسنس الهيت ريز تمبريتشر. نيجي نتكلم عن تاني حاجة وهي المالتي ديتكتور ديستريبيوشن. المالتي ديتكتور في التوزيع بتاعه بالظبط علشان اختصر عليك زيه زي الهيت. دايرة نص قطرها 5.3، المسافة ما بين الحساس والحساس 7 متر، المسافة ما بين الحساس والكوريدور 3.5 وبين الحساس وطرف الحيطة 5.3. نيجي نتكلم عن البيم ديتكتور. ايه البيم ديتكتور ده يا باشمهندسه؟ البيم ديتكتور ده يا سيدي انا بستخدمه فين؟ بستخدمه لما يكون عندي الارتفاعات عاليه. يعني زي مثلا تدخل جمالون تلاقي ارتفاعه 15 متر، ده الارتفاع بتاعه 20 متر. طيب والمسافه كبيره جدا، مسافه ما بين الحيطه والحيطه معديه 50 متر. فالبيم ديتكتور هو عبارة عن ايه؟ عبارة عن ترانسميتر وريسيفر، الاتنين بيبعتوا لبعض اشعة فوق كهرومغناطيسية. لو حصل حريق، الحريق بيقطع الاشعة دي، تمام؟ فبيبتدي يديني الارم، بيدي ان انا عندي حريق. ادي مثلا اهو هنا دوت بيبعت وده بيستقبل، وفي حريقة حصلت في النص قطعت الاشعاع. طيب دوت البيم ديتكتور كفرج اريا بتاعته بيتوزع ازاي؟ بيقول لك ان انا سي مثلا بحطه، هو بيشوف قدامه 100 متر، تمام؟ وهو بيكفر 15 متر. يعني انا الحيطه دي عندي احطه في النص، هنا 7.5 وهنا 7.5، وهنا مثلا لو عندي الارتفاع الهايت ده مثلا 25، فانا كل 15 متر بحط بيم ديتكتور. الجاز ديتكتور دوت استخدامه مش كتير، بس بستخدمه فين؟ بستخدمه في مثلا زي محطات البنزين، الكيتشنز، الجنريتور روم. الفليم ديتكتور دوت الحرائق سريعة الاشتعال جدا، زي ايه؟ زي مصانع الورق، مصانع الخشب.
اول جزء من جزء الانبوتس اللي هو الديتكتورز. تاني حاجة نتكلم عليها، هنتكلم على الانبوتس البن اللي عنده المانيوال بريك جروس. ايه المانيوال بريك جروس ده اللي اسمه ايه؟ كاسر انذار الحريق. دوت بيبقى عبارة عن ايه؟ بيبقى عبارة عن كاسر، والله انا ماشي حصل قدامي حريقة بقوم دايس عليه بيدي الارم للسيستم. السيستم بيبتدي يتعرف عند اللوحة ان انا عندي هنا اداني انبوت ان في انذار حريق. فتبتدي لوحة الفاير الارم كنترول بانل تاخد الاكشنز بتاعتها، وتبتدي تاخد الاكشنز بتاعتها ان كانت هتفتح ابواب، هتوقف اسانسير، هتقفل لوحات كهرباء، هتقفل مراوح الفريش ايرفان، وهتبتدي تشغل مراوح سحب الهواء، وهكذا. في انواع من المانيوال بريك جلاس، عندي نوعين، عندي السنجل اكشن وعندي الدبل اكشن. سنجل اكشن دوت بيكون من غير كفر، هو بيبقى عباره عن كده، عن المنظر ده، وبدوس عليه بيديني بيدي السيجنال لوحة الفاير الارم. الدبل اكشن دوت بستخدمه مثلا زي ما بتشوفوا كده في محطات المترو علشان ما يبقاش سهل التحكم، فبعمل ايه؟ بكسر الغطاء الزجاجي دوت وبدوس عليه. طيب المانيوال بريك جلاس ديستريبيوشن بقى بتاعه ازاي بوزعه؟ بيقول لك ان المانيوال بريك جلاس اصلا بستخدمه فين؟ بستخدمه عند مسارات الهروب وقريب من السلالم. بوزعه لو انا عندي كوريدور بوزعه كل 45 متر اكوردنج للبيتش ستاندرد، و30 متر اكوردنج للمقود المصري، وبيتحط على ارتفاع 1.2 من 1.2 ل1.6. طيب احنا كده خلصنا الانبوتس بتاعتنا، ايه انواعها، ازاي بنوزعها. تاني حاجة بقى الاوتبوت بتاعي. الاوتبوت بيبقى عبارة عندي عن ايه؟ عن الارم ديفايس، شوية اجهزة بتديني الارم ان في حريق. اول حاجة عندي الاجراس. نرجع نكمل مع بعض على الاوتبوت ديفايسز. الاوتبوت بيخرج لي على شكل ايه؟ على شكل الارم. الالارم دوت بيبقى جاي من ايه؟ يا اما من جرس. الجرس ده بيشتغل عندي يا اما 12 فولت او 24 فولت طبعا طبقا لكتالوج المصنع، ولازم يبقى بيديني 90 ديسيبل على بعد 1 متر. يا اما سايرن سرينة. بتبقى السايرن دي بتتركب فين؟ بتتركب بره المبنى على ارتفاع 3 متر، وممكن تبقى بفلاشر. الفلاشر دوت بيتقاس بالكانديلا. السايرن دي بتبقى بتشتغل ب24 فولت دي سي. يا اما سبيكرز عندي يا اما هورنز. تمام، دوت كده الاوتبوت. طيب الكنترولينج عندي بقى او بيبقى عن طريق ايه؟ يا اما عندي كنترول موديول دوت بياخد اكشن على يعني سي مثلا الفاير الارم كنترول بانل سنست ان في حريق فعايزه توقف الاسانسير، فوقف الاسانسير عن طريق كنترول موديول. مونيتور موديول باخد منه ستاتس، يعني عايز اخد ستاتس التمبر سويتش اخباره ايه، الفلو سويتش اخباره ايه، وهكذا. الدور هولدر حصل حريقه وعايز افتح الباب، فبفضل ماسك الباب بالدور هولدر، يا اما بالاوتو دايلر حصل عندي حريقه فببتدي اكلم اكلم اقرب وحده اطفاء دايركت. تمام، نبتدي بقى ناخد مع بعض الكنترول موديول. يبقى الكنترول موديول بقى بيستخدموا ان انا بعمل ايه؟ بعمل سيستم انترفيس وذ اذر سيستمز، بمونيتور وباخد اكشن، زي ان انا اعمل شوت داون للإليفيتور في حاله الحريق، اوبريت السموك ديتكتور، اوبريت السموك فانز، واقفل الفريش اير فانز، اشوت داون بعض اللوحات الكهربيه. المونيتور موديول دوت زي ما هو كده من اسمه جاست بمونيتور منه ايه؟ تمبر سويتش ليفل،
بستخدمه برضو في ان انا بادرس الكونفنشنال سايرنس مثلا، اخليها تبقى ماتش مع الادريسابل سيستم. الفاير الارم كنترول بانل، العقل بتاع السيستم. ايه انواع الفاير الارم كنترول بانل؟ عندي الكونفنشنال فاير الارم كنترول بانل، ادريسابل فاير الارم كنترول بانل، واي فاي فاير الارم كنترول بانل. الكونفنشنال سيستم دوت عبارة عن ايه؟ عن راديال سيستم. كل زونة مثلا الدور دوت بتنتهي باند اوف لاين ريزيستنس. هو عبارة عن ايه السيستم ده؟ بيشتغل ازاي؟ كل الفكرة ان انا بيبقى عندي التيار ماشي، وانس ان حصل تيار بيطلع من روحة الفاير الارم كنترول بانل، وانس ان حصل عندي مثلا الديتكتور دوت حس بحريق، بيبتدي يقطع الدايرة فبيحصل شورت. هنا بدل ما كان ماشي تيار قليل في الدايرة بسبب الاند اوف لاين ريزيستنس، بيمشي التيار في الايه من خلال الديتكتور دوت. طب هل انا بقدر من الفاير الارم كنترول بانل بقى اديتكت انهي منطقة اللي حصل فيها الحريق؟ لا، دوت مش موجود عندي في الكونفنشنال سيستم. يبقى من احد عيوب الكونفنشنال سيستم ان انا مش بقدر احدد انهي منطقة اللي حصل فيها الفولت بالظبط. دي اول نقطة. تاني نقطة ان هو راديال سيستم، يعني السيستم رايح مش راجع، مش كلوزد. يعني لو انا حصل هنا عندي قطع في دوت، خلاص اللوبة كلها اتفصلت. طيب الادريسابل فاير الارم كنترول بانل ديت كلوزد لوب، انا هنا اهو رايح راجع. لو انا حصل عندي هنا ديتكتور الفولت سي مثلا هنا في الحتة دي كده، هيبقى عندي مسار تاني من هنا رايح للحساسات. طيب الواي فاي فاير الارم كنترول بانل، كل حتة في السيستم بتشتغل عندي بايه؟ بتشتغل واي فاي، وطبعا دي غالية جدا. طيب فاير الارم ريبيتر بانل، يبقى احنا كده عرفنا كل انواع الانبوتس، الاوتبوتس، المديولز، الفاير الارم كنترول بانل سيستم. فاير الارم ريبيتر بانل، ايه وظيفة الفاير الارم ريبيتر بانل دي؟ بستخدمها في ايه؟ يقولك انا بستخدمها لما ابقى عندي مثلا زونة بعيدة جدا اكتر من 2000 متر وعايز ادخلها في اللوبة بتاعتي، فبعمل ايه؟ بوصل الفاير الارم ريبيتر بانل بالفاير الارم كنترول بانل، بيبقى ليها مكان في الكنترول بانل نفسها، تمام، وبخرج هنا بالاوتبوت. طب هل انا من خلال الفاير الارم ريبيتر بانل دي باخد ستيتس عن كل نقطة جواها جوا اللوب بتاعتها؟ لا، انا جاست بعرف ان المنطقة دي فيها حريق، لكن في انهي حتة لا مش بستخدمها. طيب ممكن استخدمها فين تاني؟ استخدمها زي مثلا لو انا عندي مبنى دوت في عندي اي تي روم وعندي الجارد روم، فبحط في الجارد روم مثلا الفاير الارم ريبيتر بانل، وهي فيها كل الاوبشنز بتاعه الفاير الارم كنترول بانل. طيب ايه انواع الكوندوتس اللي انا بستخدمها؟ بستخدم كوندوتس اي ام تي اكسبوزد، طبعا ده طبقا ايه للكود بتاع الحريق والكود المصري. طيب ايه الستاندرد بتاع الكابلات اللي احنا بنستخدمها؟ عندي يا اما كابلات 2 في 1، يا اما كابلات 2 في 1.5، يا اما كابلات 2 في 2 او 2 في 2.5 او 2 في 4. ده ريجاردنج لايه بستخدمه؟ ريجاردنج للفولتج دروب. لان انا عندي سي مثلا هتلاقي بيقولك ان لوحة انذار الحريق دي في الداتا شيت بتاعتها هي بتشيل لحد 256 حساس. 256 حساس. طيب ال 256 حساس دول كل واحد منهم بيحصل عليه فولتج دروب على حسب المسافة بتاعتي. بقى الكابل دوت بيبقى ليه ريزيستنس، ده ليه ريزيستنس، واللي بيعملك الكالكوليشنز دي بيبقى السبلاير. طيب الكابلات بقى لازم تكون ايه؟ لازم تكون فاير ريزيستنس كيبل. طيب درجات الحرارة الموجودة ايه؟ 105، في 750 وفي 950 وفي 1050. طب حضرتك بتستخدمها على اساس ايه؟ على اساس المواصفة. طيب اغلب يعني اشهر المصنعين في السيستم دوت ايه؟ عندك سيمبلكس، عندك هانويل، نوتيفاير باي هانويل،
عندك فاير لايت باي هانيويل وتشيكي وبولو VES. طيب الكابلات اغلب المستخدمها بنستخدمها ايه؟ يا اما السويدي، يا اما مسك، يا اما بيلدن، يا اما B3. طيب المواسير عندك أليكس، عندك ويتلند، عندك بيرن، عندك ريلك. وبكده نكون شرحنا السيستم الفاير الارم في ابسط صوره، وان شاء الله هنزل لكم رايزر دايجرام عن الفاير الارم سيستم وبعض الكتالوجات عنه. انا بس ما حبيتش اطول علشان الفيديو يكون مفيد، بس هتلاقيني بنزل لك الكتالوجز والداتا شيتس بتاعته على الصفحه ان شاء الله. متنساش تعمل سبسكرايب ولايك وشير. شكرا.